خيمة الصيف بأبها تشبه البدر أبها، فإذا نادت أجبها فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها. والعناوين الثلاثة هي الأربعون، عمرو بن هشام، والكنزان. وهذه مجرد عناوين، لكن إن شاء الله تعالى في طياتها ما نرجو الله أن يوفقنا إليه من علم جم. أما العنوان الأول فإن الأعداد ليس لها فضل في ذاتها، لكن الإنسان إذا وفق أن يلهم فقها في الدين قد يجد لها مدلولا خفيا وطريقا بينا لمن ارتقى في العلم مراقي صعبة. العدد 40 ذكر في القرآن وذكر في السنة. سنفي إلى الآيات التي ذكر فيها العدد 40 في كتاب الله، والعدد 40 في كلام نبينا صلى الله عليه وسلم. أما العدد 40 في القرآن فقد ورد في قول الله عز وجل: ووعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون: اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. موسى عليه الصلاة والسلام من الله عز وجل عليه بأن أنجاه وقومه من فرعون وجنده، وأغرق الله آل فرعون وموسى وجنده ينظرون. ثم إنه منة الله عليه بعد أن فاء موسى إلى أرض سيناء أمره الله عز وجل أن يأمر قومه أن يدخلوا الأرض المقدسة. قال الله عز وجل: ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم، وهي في التفسير مدينة أريحا اليوم. لكن قوم موسى ضعفوا عن ذلكم الجهاد واستكانوا، لن ندخلها ما داموا فيها. فبعد وحي من الله إلى نبيه قضى ربنا على قوم موسى أن يتيهوا في الأرض 40 سنة، وهذا من الأعداد التي ذكر فيها 40. قال الله عز وجل: قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. في هذه الحقبة 40 التي قضاها بنو إسرائيل في أرض التيه، جاء الوحي الإلهي لموسى أن يأتي جبل الطور. ولجبل الطور في ذاكرة موسى نبأ جليل عظيم من قبل، فعنده كلم الله عز وجل موسى الميقات الأول لما خرج موسى عليه السلام من أرض مدين. هنا قال أصدق القائلين: وواعدنا موسى 30 ليلة. قال جمهور أهل العلم: هي شهر ذو القعدة. ثم إن الله عز وجل أتمها لكليمه 10 أيام فأضحى العدد 40. قال الله عز وجل: فتم ميقات ربه 40 ليلة. وعبر بالليل دون النهار لأن الأصل أن الليل مخلوق قبل النهار. قال ربنا: وآية لهم الليل نسلخ منه النهار. وأن الليل يحظى بشريف الأعمال أكثر مما يحظى بها النهار، لأن النهار يخلو من عمل شريف. قال الله عز وجل: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. وقال الله جل وعلا: إلا آل لوط نجيناهم بسحر. وقال جل وعلا: فأسر بعبادي إنكم متبعون. والسرى لا يكون إلا ليلا. والمراد أن موسى جعل الله عز وجل الميقات بينه وبين كليمه وعبده ونبيه وصفيه موسى بن عمران، جعله 40 ليلة، دون أن يكون 30 أو أن يكون 50 أو أن يكون أقل أو أن يكون أكثر، جعله 40. وأهل العلم جمهورهم يقول إن اليوم الذي كلم الله عز وجل فيه موسى كان يوم النحر، يوم الحج الأكبر. قال أصدق القائلين: ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه. لكن الحديث هنا فقط عن قول الله جل وعلا: فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقول ربنا فتم ميقات ربه 40 ليلة هذا حديث عن الميقات الزماني، وإلا الميقات المكاني هو جبل الطور. قال الله جل وعلا في سورة أخرى: وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. فالمكان الميقات المكاني جبل الطور، والميقات الزماني الثاني كان يوم الحج الأكبر بعد أن تم الميقات 40 ليلة. وفي قول الله عز وجل حكاية إخبارا لموسى لأخيه هارون:
واخلفني في قومي، أن الناس لا يمكن أن يعيشوا فوضى، ليس لهم ولي أمر، ليس لهم إمام، ليس لهم حاكم، محال أن يعيش الناس كذلك. ولهذا لما خرج موسى عليه السلام إلى ميقات ربه جعل أخاه هارون نائبا عنه في قومه، واخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. هذه الآية الأولى التي ورد فيها ذكر 40 في القرآن، وبينا قول الله عز وجل 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. قال الله عز وجل في سورة الأحقاف: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. وهذه الآية العظيمة الجليلة غنية ثرية بالفوائد. قال فيها أصدق القائلين: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، أي أمرنا الأولاد ذكورا وإناثا بالإحسان إلى والديهم آباء وأمهات. وقد وصى الله عز وجل الآباء بالأولاد، قال ربنا جل وعلا: يوصيكم الله في أولادكم. أما هنا وصى الله عز وجل الأبناء والبنات أي الأولاد جمعا، وصاهم بآبائهم. قال ربنا: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. فقول الله عز وجل بوالديه يدخل فيه قطعا إجماعا نقلا عقلا شرعا طبعا، يدخل فيها الأب والأم. ثم أفرد الله عز وجل الأم فميزها عن الأب بقوله: حملته أمه كرها ووضعته كرها. كره الحمل ما يحصل من مشقة ووحام وغير ذلك مما تعرفه وتألفه النساء، وكره الولادة ما يقع من طلق ومخاض وغير ذلك مما لا يخفى على أحد. حملته أمه كرها فهي تشقى بدنيا في حمله وتشقى بدنيا في وضعه. حملته أمه كرها ووضعته كرها. ثم قال أصدق القائلين حتى انتهاء الغاية: حتى إذا بلغ، أي الرجل الذي أوصاه الله، الابن البنت كلهم سواء، لكنه ينصرف إلى الرجل أكثر. حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة، فالأشد غير 40، الأشد غير 40، الأشد 33 سنة. وقال بعضهم من 30، لكن الأكمل والأظهر عندي أنه في 33. حتى إذا بلغ أشده، ثم يمضي الأشد حتى يصل إلى كمال النضج. قال أصدق القائلين: وبلغ 40 سنة. فإذا بلغ 40 سنة كمل نضجه. قال ربي، أي حين بلغ 40، قال ربي أوزعني، ألهمني على قول: أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي. كيف تكون النعمة عليه وعلى والديه؟ النعمة عليه بأن وفقه الله عز وجل بأن يبر والديه، والنعمة على الوالدين بأن وفق الله الأبناء والبنات بأن يبروهما. فالنعمة على الولد بأن يلهمه الله أن يبر والديه. يتحصل من هذا أن من لم يبر والديه فهو ممن قلت نعمة الله عليه. من لم يبر والديه، من كان عاقا لهما، فهو ممن قلت نعمة الله عز وجل عليه. ومن رزقه الله أبناء بررة فقد تضافرت وتوافرت نعمة الله عز وجل عليه. قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي. وقوله هنا سبحانه عن هذا الرجل الذي جعله الله مثالا للصالحين: ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي، هذا ماذا يسمى؟ يسمى دعاء. وينبغي أن يعلم أن حق الوالدين حق حين المشاهدة وحق حين نكون عنهم غائبين. كم حق؟ حقان: حق حين المشاهدة حين تكون عندهم، وحق حين تكون غائبا عنهم. فحقهم حين المشاهدة البر والإحسان والحنو والقيام بأمرهما، وحقهما حين تكون غائبا عنهما أن تدعو الله عز وجل لهما. ولهذا قال بعض أهل العلم: إن من أفجر الفجور أن يترك الإنسان الدعاء لوالديه. إن من أفجر الفجور أن يترك الإنسان الدعاء لوالديه. هنا قال الله عز وجل يحكي هذا العبد الصالح،
قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي. ولا ينبغي أن نجعل بر الوالدين هو العمل الصالح المفرد الذي نتقرب به إلى الله، هو وإن كان من أعمال الصالحة التي أجمع المسلمون عليها جاء بها الكتاب والسنة، إلا أن الأعمال الصالحة لا يمكن أن تكون محصورة في شيء واحد، فلا ينبغي للمؤمن العاقل أن يشغله عمل عن عمل. قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. والنبي صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ: ألا أدلك على أبواب الخير، حتى يبين له أن طرائق مرضاة الله ليست محصورة في شيء واحد. ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة، وصلاة الرجل في جوف الليل الآخر. ثم تلا: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. فلما أراد النبي عليه الصلاة والسلام أن يبين كمال نصحه لمعاذ بن جبل رضي الله عنه وأرضاه قال له أن أبواب الخير عديدة، ودله على بعضها لا على كلها، لأن الخطاب والمقام لا يتسع. قال ربنا عز وجل هنا في ختام الآية: إني تبت إليك وإني من المسلمين. فمهما صنع المؤمن من الصالحات، مهما سابق في الخيرات، يبقى متلبسا ببعض الذنوب من هنا أو هناك، مما يجعل التوبة وظيفة العمر، مما يجعل التوبة وظيفة العمر يأتيها الإنسان في كل آن وحين. قال صلى الله عليه وسلم: سيد الاستغفار أن يقول العبد: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. هاتان آيتان كريمتان ذكر الله عز وجل فيها لفظ الأربعين. نأتي لسيرة وأحاديث نبينا صلى الله عليه وسلم وذكر عدد الأربعين. قال ابن مسعود رضي الله عنه وأرضاه الصحابي الجليل من هذيل قال: أخذت أكثر من 30 سورة من في رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: سمعت الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم يقول: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك. فلما ذكر نبينا صلى الله عليه وسلم وهو يخبر عن غيب ما كان الناس يوم ذاك يمكن أن يصلوا إلى مثقال ذرة منه، لكنه وحي السماء جبريل رواح به غداء. لما كان ذا الناس في ذلك الزمن أخبرهم نبينا صلى الله عليه وسلم. ولهذا من فقه وفطرة ابن مسعود رضي الله عنه وارضاه لما حدث بهذا الحديث قال: أخبرنا الصادق المصدوق، لأن ما سيأتي من الكلم، ما سيعقب من الحديث، الأصل أنه غيب، فوطأ له بقوله: أخبرنا الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم، صادق فيما يقول مصدق فيما يقال له صلوات الله وسلامه عليه، أي من جبريل. إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك. هذا الذي في السنة دل عليه القرآن، فأصبحت السنة مفسرة للقرآن. قال ربنا جل ذكره في سورة المؤمنون: ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. قول ربنا جل ذكره: ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين، لفظ الإنسان هنا ينصرف إلى أبينا آدم، لأن الله عز وجل خلقه من قبضة قبضت من الأرض، كانت ترابا مزجت بماء أصبحت طينا، تركت دهرا أصبحت فخارا، ثم بعد ذلك خلق منها أبونا آدم. فهذا معنى قول الله: ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. ثم قال ربنا: ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. نطفة ماء دافق يخرج من صلب الرجل إلى ترائب المرأة فيستقر في الرحم، فسمى الله عز وجل الرحم قرارا مكينا. قال: ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
ثم ذكر جل ذكره وتبارك اسمه ولا أحد يخلق غيره، ذكر مراحل خلق الإنسان. قال ثم خلقنا النطفة علقة، وهذا بعد 40 كما دلت عليه السنة. ثم خلقنا العلقة مضغة بعد 40 كما دلت عليه السنة. ثم قال جل وعلا ثم خلقنا المضغة عظاما، ثم حتى تشتد العظام وتكسى وتستر وتقوم، قال جل ذكره فكسونا العظام لحما. وكسونا النون هنا عند العرب، عند النحويين، عند أهل الصناعة النحوية تسمى ناء الدالة على الفاعلين، تشعر بالعظمة. ولماذا تشعر بالعظمة هنا؟ هذا أمر لا يقدر عليه أحد إلا الله. لا يمكن لأحد كائنا من كان أن يخلق شيئا ولو مثقال ذرة. ربنا يقول هذا خلق الله فاروني ماذا خلق الذين من دونه، وربنا يقول أنتم تخلقونه أم نحن الخالقون. وربنا عز وجل يقول هنا ثم خلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما. إلى الآن هو مجرد نطفة أصبحت علقة، أصبحت مضغة، أصبحت عظام، أصبح العظام مكسيا لحما. لكن عندما تنفخ فيه الروح يتحرك، يصبح ذا سمع وبصر وحركة واضطراب تشعر به الأم وهي تحمله خلاف شعورها الأول. فقال جل ذكره وتباركت أسماؤه ثم أنشأناه خلقا آخر. فلما كان هذا ومثله لا يقدر عليه إلا الله، مجد تبارك اسمه ذاته العلية، مجد نفسه بنفسه فقال فتبارك الله أحسن الخالقين. أيها المؤمنون، إن أكمل أحوالك أن تحمد ربك وتمدحه وتمجده، ولن تثني على الله بأعظم من شيء أثنى به الله على نفسه. فيأتي المؤمن إلى كتاب الله وينظر للآيات التي أثنى الله عز وجل فيها على نفسه، فيكثر من قولها ويجعلها من الكلم الذي يجري على لسانه. والله إن لذلك أثرا على القلب لا يعلمه إلا الله، فلا أحد أحب إليه المدح من الله، ولذلك مدح نفسه. وفي الحديث أنت كما أثنيت على نفسك، ولا أحد أعلم بالله من الله ولا يحيطون به علما. فيأتي المؤمن للآيات التي أثنى الله عز وجل بها على ذاته العلية فيجعلها رطبة على لسانه ما بين الحين والآخر. وربنا يقول هنا ثم أنشأناه خلقا آخر، ثم قال مختما خاتما هذه الآية بقوله فتبارك الله أحسن الخالقين. الفعل تبارك لا يصح ديانة صرفه إلى غير الله، لا يصح ديانة صرفه إلى غير الله. أي لا تقول لأحد كائنا من كان، ملكا مقربا أو نبيا مرسلا أو رجلا في الناس معظما أو صالحا من العباد عبر التاريخ كله يرى الناس فيه ما يروا، كل الخلق أجمعين بلا استثناء لا يجوز ولا يصح ولا ينبغي أن يقال في حقه تبارك. هذا مما انفرد الله عز وجل به. فقال ربنا جل ذكره هنا فتبارك الله أحسن الخالقين. هذا حديث ورد فيه ذكر العدد 40، كذلك ورد ذكر العدد 40 في أحاديث أخرى. النبي عليه الصلاة والسلام أخبر عن أشراط الساعة، وأخبرنا أن الدجال من أعظم أشراط الساعة ومن أعظم الفتن. ما من فتنة من خلق آدم إلى أن تقوم الساعة أعظم من الدجال. ثم قال عليه الصلاة والسلام عن الدجال فيمكث في الناس 40، هذه 40 يوم كسنة ويوم كشهر ويوم كأسبوع وسائر أيامه كأيامنا هذه. يوم كشهر ويوم كسنة ويوم كشهر ويوم كأسبوع وسائر أيامه كأيامنا هذه.
ثم جاء ذكر 40 في أشراط الساعة نفسها كما في حديث أبي هريرة، فإن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر عن النفخة الأولى، والنفخة الأولى كما جاءت بها السنة جاء بها القرآن: ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. وربنا يقول: ثم نفخ فيه، أي في القرن، في الصور، فيه أخرى، أي نفخة غير الأولى، فإذا هم قيام ينظرون. نبقى السؤال عن الفترة، عن المدة ما بين النفخة الأولى والنفخة الثانية. قال عليه الصلاة والسلام كما في حديث أبي هريرة: ثم يمكث الناس 40. قيل لأبي هريرة: 40 سنة؟ قال: أبيت. قيل: يا أبا هريرة 40 شهرا؟ قال: أبيت. ما معنى أبيت؟ أي لا أملك جوابا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، هذا غيب لا يصح تكلفه، فلا أقدر أن أجيبك بنعم أو بلا. فامتنع رضوان الله تعالى عليه عن الإجابة، لأنه يحتاج إلى خبر من رسول الله صلى الله عليه وسلم الصحيح يبلغه الناس، وليس بين يديه ذلكم الخبر. فالمخبر عن الله ورسوله ليس بالأمر الهين، ولهذا قالت الملائكة بين يدي ربها: سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. موضع الشاهد هنا أن العدد 40 ذكر في هذا الحديث، وأنت تلحظ أن غالب العدد 40 ما يأتي بقضية الخلق في البعث والنشور. يمكث الناس 40 يأتي في الإنسان في بطن أمه: إن أحدكم يجمع في بطن أمه 40 يوما نطفة، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة في أطوار الخلق. ويأتي في غير ذلك كما فصلنا في الآيات. والمراد أيها المباركون إطلالة يسيرة على العدد 40 في كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. العنوان الثاني: الكنزان. والكنزان ورد في حديث صحيح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال، كما في حديث ثوبان، وثوبان صحابي مولى من موالي رسول الله صلى الله عليه وسلم، خدم النبي عليه السلام حتى مات، أي حتى مات رسول الله، ثم انتقل إلى الشام ومات في حمص رضي الله عنه وأرضاه. قال ثوبان يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: إن الله زوى لي الأرض. زوى بمعنى جمعها، وأصبحت قريبة يطلع عليها صلى الله عليه وسلم. إن الله زوى لي الأرض فرأيت مشارقها ومغاربها، وإن ملك أمتي سيبلغ ما زوي لي منها، وأعطيت الكنزين الأحمر والأبيض. تفسير الحديث: هذه منة من الله لنبيه صلى الله عليه وسلم، وعليه الصلاة والسلام يعلم أن مكثه في الأرض مقيد بالرسالة، فلما أتم الله له الرسالة وأنزل: اليوم أكملت لكم دينكم، علم عليه الصلاة والسلام قرب أجله فودع الناس في عرفة. لكن أثره عليه الصلاة والسلام باق إلى قيام الساعة، وأمته أمة الإجابة أمة مرحومة كرامتها عند الله لكرامة رسولها صلى الله عليه وسلم. ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطه الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي، وأن صيرت أحمد لي نبيا، فهو حظنا من النبيين ونحن حظه من الأمم. فهو عليه الصلاة والسلام يقول: إن الله زوى لي الأرض، قربها أدناها على قول، حتى أصبح صلى الله عليه وسلم يرى مشارقها ويرى مغاربها، وقدرة الله لا يعجزها شيء. قال عليه الصلاة والسلام: فرأيت مشارقها ومغاربها، وإن ملك أمتي، لا ملكه صلى الله عليه وسلم، أي أن هذا لا يلزم أن يقع في زمنه، وإن ملك أمتي سيبلغ ما زوي لي منها. لكنه عليه الصلاة والسلام ذكر المشارق والمغارب. فجمهور أهل العلم من شراح الأحاديث ذهبوا إلى أن المقصود أن حظ الفتوحات الإسلامية من الشمال والجنوب قليل، قالوا والواقع يصدقه. ويمكن أن تفهم أن الأصل تطلق المشارق والمغارب تطلق على الأرض كلها، وهذا الذي أميل إليه، لأن الله عز وجل قال: فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون. والشمس وإن كانت تظهر من المشرق وتغرب في المغرب، إلا أنه ليس هناك ناحية من الأرض تخلو منها لا شمالا ولا جنوبا. لكن ليس المقصود الآن الترجيح ولا بيان أي الأقوال أصح،
لكن قال عليه الصلاة والسلام: وإن ملك أمتي سيبلغ ما زوي لي منها. ثم قال: وأعطيت الكنزين الأحمر والأبيض. أهل العلم يقولون الكنزان ملك فارس والروم، وإنما كانت فارس تميل إلى الدراهم وهي تضرب يوم ذاك بالأبيض، كما أن ألوانهم قالوا تميل بشرتهم إلى البياض، والروم تميل بشرتهم إلى الحمرة، وما كانوا يعتدون به كان من الدنانير كان يميل إلى الحمرة. وبعض العلماء يقول الكنزان هما الذهب والفضة، وكنز فارس الفضة أكثر من الذهب، وكنز الروم الذهب أكثر من الفضة. والذي يعنينا أن المراد أن ملك فارس والروم العراق والشام سيفيء إلى أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وقد وقع ما قاله صلى الله عليه وسلم. وفي حديث آخر مرادف لهذا الحديث في المعنى أنه عليه الصلاة والسلام أيام الخندق عرضت للمسلمين صخرة فأخبر بها صلى الله عليه وسلم، فلما جاء أخذ المعول وألقى ثوبه، لأن الإنسان إذا أراد أن يهم بالكسر بالحفر لا بد أن يكون رداؤه متفقا مع العمل الذي يعمله، فألقى رداءه وأخذ المعول فسمى الله، قال بسم الله، ثم كبر والتفت إلى أصحابه وقال: الله أكبر، أعطيت مفاتيح فارس، والله إني لأبصر قصر المدائن الأبيض من مكاني هذا. ثم ضرب صلى الله عليه وسلم بعد أن ذهب ثلث الصخرة، قطع ثلث الصخرة، ضربها ضربة ثانية، ثم قال: الله أكبر، أعطيت مفاتيح الشام، والله إني لأبصر قصورها الحمر من مكاني هذا. فذهب الثلث الثاني من الصخرة قطعة لوحده، فبقي الثالث فضربه صلى الله عليه وسلم، قال: الله أكبر، أعطيت مفاتيح اليمن، والله إني لأبصر أبواب صنعاء من مكاني هذا. هذه الساعة صلوات الله وسلامه عليه كانت هذه البشائر أيام الصحابة رضوان الله تعالى عليهم يحفرون الخندق خوفا من قريش والأحزاب الذين معها. والله عز وجل قال عن أولئك الأخيار الذين صحبوا نبينا المختار صلى الله عليه وسلم يوم الأحزاب، قال عنهم: ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. فنحن اليوم نرى ما فيه الأمة من فرقة وشتات واحتراب بين بعضها البعض، تطاول سفهاء وتسلط غرباء ومكيدة أعداء، كل ذلك حاصل. لكن مع ذلك إننا والله على يقين أن دين سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم سيظهر، وأنه لا يمكن أن يكون بعد الليل إلا الفجر. لكن الأمر يحتاج إلى صبر، يحتاج إلى جمع كلمة، يحتاج إلى تآلف قلوب، يحتاج إلى نسيان شيء من الاحتراب والاقتتال، يحتاج قبل ذلك وأثناءه وبعده إلى التمسك بالعهدين العظيمين كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. فهذان الكنزان الذين وعد الله رسوله صلى الله عليه وسلم إياهما، ووعد نبينا صلى الله عليه وسلم أمته، فكان ذلك بعضه في زمن خلفائه الراشدين وبعضه في زمن معاوية رضي الله عنه ومن بعده. وقد اتفق المسلمون على أن معاوية رضي الله عنه أول ملوك المسلمين، وما قبله ومن قبله كانوا خلفاء رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. والمراد بيان فضل هذه الأمة، وأن التاريخ ينبغي أن يقرأ قراءة متأنية، وأن الاحتراب والاقتتال وإن كان أمرا قدريا ماضيا في الأمة أخبر عنه النبي صلى الله عليه وسلم، لكن العاقل يفر بنفسه من الفتن ولا يخوض فيها، ويكون كلماته وأقواله وأفعاله مما يجمع الله عز وجل به الشمل، ومما يستر الله عز وجل به العورات، ومما يغض به الطرف عن العثرات وأضرى بذلك. ولا ينبغي أن نسعى في ظلم الناس والنيل منهم في ظلم الناس والنيل منهم، أو في تصنيفهم، أو في الخوض في أعراضهم، أو في أقوالهم وأفعالهم. كلما كانت الأمة تتقارب قلوبها تجتمع كلمتها كانت أقرب إلى هدي نبيها صلى الله عليه وسلم. العنوان الثالث أيها المباركون عمرو بن هشام، والمراد به قطعا أبي جهل
أعداء رسول الله صلى الله عليه وسلم. لكنني أريد أن أخذه من طرائق تاريخية أدبية بصورة أكبر، ثم أفيء إلى السيرة. اسم عمرو كان شائعا في العرب، وهو أكثر اسم تسمت به العرب، والواو فيه من حيث الصناعة النحوية يؤتى بها للتفريق بين عمرو وعمر، وبعض الناس إذا رأى الواو يقرأها عمرو، والصواب أن تقرأ عمرو كأن الواو غير موجودة. وبعض أهل الصناعة النحوية يقول من الملح إن هذه الواو مأخوذة من اسم داود، في أن الأصل في اسم داود أن يكون ذا واوين فأخذت إلى عمرو، هذا كله توطئة. تسمى باسم عمرو في العرب كثيرون، من أشهرهم عمرو بن هند، وكان ملكا على الحيرة، وكانت أمه تفخر به، ويلقب بالمحرق لأنه نذر نذرا أن يحرق 100 من البراجمة كانوا أعداء له، فأحرق منهم 99، ومكث ينظر يريد أن يفي بنذره أين 100، فقدر أن رجلا من البراجم كان قد مر على مخيم الملك، فاشتم ريح الشواء، ريح الاحتراق، فظن أن الملك يصنع طعاما للناس، فقدم عليه فسأله الملك عمرو بن هند: من أنت؟ ممن؟ قال: أنا من البراجم، ففرح به وقتله وأحرقه وأكمل به نذره. فقالت العرب في أمثالها: إن الشقي وافد البراجم. ذات يوم جلست أمه مفتخرة بأنها ابنها ملك وهي من نسل ملوك، والبغي والفخر بغير حق منقلبه وخيم. ربنا جل وعلا يقول: يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم. فلما قالت ذلك وصل خبرها إلى ابنها عمرو، فحدث بذلك جلساءه وقال: أيكم يعرف امرأة من العرب تأنف أمه أن تخدم أمي؟ قالوا: لا نعلم أحدا من العرب تأنف أمه أن تخدم أمك إلا عمرو بن كلثوم، وهذا اسمه عمرو، حتى تعلم أن هذا الاسم كان شائعا. وعمرو بن كلثوم من تغلب ساد قبيلته وهو شاب وعمر، وهو من بيت عز، خاله مهلهل ربيعة الزير سالم وأمه ليلى، وله في المجد عرق بالغ. فأمر من معه أن يدعو عمرو بن كلثوم لضيافته، أن يقدم عليه في الحيرة ومعه أمه. فقبل عمرو بن كلثوم الدعوة وقدم إلى الحيرة ومعه أمه، وهو لا يدري أن المقصود أن تخدم أمه أم عمرو بن هند. فلما جلس الرجال في رواق، عمرو بن هند وضيفه، وجلست النساء في رواق، أم عمرو بن هند وضيفتها، وهذا دليل ظاهر إلى أن من يقول إن الاختلاط جائز في شرع الله أنها دعوة كاذبة خاطئة. فهؤلاء العرب في جاهليتهم الرجال في رواق والنساء في رواق، فكيف والحال بعد أن أشرقت شمس نبوة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم؟ المقصود أن أم عمرو بن هند عمدت للشيء الذي من أجله استضافت أم عمرو بن كلثوم، قالت: ناوليني هذا الإناء، جفنة كانت على المائدة، فأبت، وقالت: صاحبة الشيء أولى به. نادتها مرة مرتين ثلاث، وأم عمرو بن كلثوم تأبى وتأنف. فلما شعرت أم عمرو بن كلثوم بالذل وأن أم عمرو بن هند لا تنفك تطلب منها ذلك، قالت: واذلاه لتغلب. سمع ابنها عمرو بن كلثوم خبر أمه وهو في الخيمة المجاورة، فقام لتوه، وهو أحد فتاك العرب، فقام لتوه وأخذ السيف من خلف عمرو بن هند، وكانت الملوك تجلس وخلفها سيوف، فأخذ السيف من خلف عمرو بن هند وضرب به رأس عمرو وجزه، وأكمل أصحابه معه على من بقية رجال عمرو بن هند، وخرج من عنده تاركا الحيرة آخذا أمه معه،
ولم يصب أحد منهم بأذى، فضربت العرب به المثل في الفتك، وهو أحد 3 من العرب اشتهروا بالفتك. فلما وصل إلى الحيرة، فلما وصل إلى دياره، ديار ربيعة، أخذ يذكر في معلقته ما وقع له مع عمرو بن كلثوم في معلقته الشهيرة: ألا هبي بصحنك فاصبحين ولا تجدي خمور الأندرين، إلى أن قال: بأي مشيئة عمرو بن هند تطيع بنا الوشاة وتزدرين، تهددنا وتوعدنا رويدا متى كنا لأمك مقتوين. مقتوين بمعنى المقتوي هو الخادم الذي يقوم بالطعام فقط. والأبيات طويلة وفيها الفخر الظاهر والحماس الغالب، والتي فيها: إذا بلغ الفطام لنا رضيع تخر له الجبابر ساجدين، ملأنا البر حتى ضاق عنا وماء البحر نملأه سفينة، إلى آخر معلقته. والمراد اسم عمرو في عمرو بن هند وعمرو بن كلثوم. إذا استلفنا إلى الحجاز واسم عمرو فيه، نأتي إلى عمرو بن عبد مناف، وهو جد نبينا صلى الله عليه وسلم، وهو الذي سن لقريش رحلتي الشتاء والصيف، ثم أخذ يكسر الخبز يهشمه ويضعه مع مرق اللحم ويطعمه الناس، فغلب عليه اسم هاشم بدلا من عمرو. قال فيه الشاعر العربي: عمرو الذي هشم الثريد لقومه، قوم بمكة مستنين عجاف، سنت إليه الرحلتان كلاهما، سفر الشتاء ورحلة الأصياف. فأصبح يعرف بهاشم، فغلب ما أطلق عليه على اسمه، وإليه ينسب عترة نبينا صلى الله عليه وسلم، فيقال بني هاشم، وهو عليه الصلاة والسلام يقول عن نفسه: واصطفاني من بني هاشم. فاسمه عمرو، وتزوج امرأة يقال لها سلمى من بني النجار، خزرجية من أهل المدينة. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم لما قدم المدينة أراد أن يكرم أخواله، فبعث إليهم قبل أن يدخلها، والعاقل لا يمكن أن يؤخر كبير قومه ويقدم عليه غيره. والإنسان إذا دخل بلدة يأتي إلى كبرائها، إلى أهل الفضل فيها، فيبدأ بهم قبل غيرهم. وهذه أعراف، وإن كانت ليس منصوصا عليها في الكتاب نصا صريحا، لكن دل القرآن عليها. الله يقول: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. والمراد أن عمرا هذا جد نبينا صلى الله عليه وسلم، ثم توفي في غزة من أرض فلسطين. ساد بعده ابنه عبد المطلب والد عبد الله أبي نبينا صلى الله عليه وسلم، وهذا عمرو الرابع في خبرنا. نأتي إلى عمرو بن هشام. عمرو بن هشام هو أبو جهل، وهو من بني مخزوم، قبيلة قرشية معروفة، وأبوه كان سيد كنانة يوم حرب الفجار. والأصل أن قريشا بنت دارا تسمى دار الندوة، لا يدخلون فيها إلا الحكماء منهم، من شارف على 50 أو جاوزها. لكن عمرو بن هشام في شبابه كان ثاقب الرأي، مقدما مسودا، فقبلوا أن يدخلوه دار الندوة. على قول كان سنه 25، وعلى قول الآخر كان شابا لم يطر شاربه، وهذا بعيد، والأول أرجح. وكانوا يسمونه أبا الحكم لرجاحة عقله، حتى بعث نبينا صلى الله عليه وسلم. فلما بعث نبينا صلى الله عليه وسلم دخله الحسد. لما دخله الحسد طاش عقله، لأن الحقد والحسد يعميان صاحبهما، طاش عقله، فأصبحت كنيته بدلا من أبي الحكم انتقلت إلى أبي جهل. وقيل إن الذي كناه أبو جهل الرسول صلى الله عليه وسلم على قول، وقيل إن الذي كناه بأبي جهل عمه الوليد بن المغيرة. أصابه الحقد والحسد حتى جاءه الأخنس بن شريق من سادات بني زهرة وانفرد به، فقال: يا أبا الحكم، أتظن محمدا يكذب فيما يقول؟ قال: لا والله، ما جربنا على محمد كذبا، بل كنا نسميه بالأمين، هذا أبو جهل يقول. فقال له الأخنس: فما يمنعك أن تصدقه؟ قال: يا أخنس، إذا كان بنو هاشم قد أخذوا السقاية والرفادة والمشورة، ثم قالوا منا نبي، فمتى ندركهم؟ فالذي منعه الحسد،
ولهذا قال الله عز وجل: فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. والمراد أن حسده للنبي صلى الله عليه وسلم جعل الحقد يعمي قلبه، فانقلب ذلك إلى عداوة، حتى كان يريد ويهم بالنبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى عند الكعبة. وفي حقه أنزل الله عز وجل قوله: أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. فالآية نزلت في ذم أبي جهل، وبقي على عتوه وعلى استكباره، وعلى يديه استشهدت سمية زوج ياسر وأم عمار، ونكل بالمسلمين كثيرا، حتى كتب الله عز وجل لنبينا صلى الله عليه وسلم أن يهاجر إلى المدينة. ثم بعثت قريش كما تعلم قافلتها إلى الشام، فلما عادت القافلة من الشام ومرت بالمدينة تعرض لها المسلمون، فأرسل أبو سفيان وهو يومئذ على القافلة، أرسل إلى قريش يخبرها، فخرجت قريش، من لم يستطع أن يخرج بنفسه جعل مكانه رجلا، وكان أبو جهل أعظم من أثار قريش إلى أن تخرج، وكان يقول بعد أن اطمأنت قريش أن القافلة نجت وسلمت، قال بعض رجالات قريش ممن عرفوا بالعلم والعقل والحكمة، قالوا: إن القافلة قد نجت ولا حاجة لنا في حرب محمد، فنعود إلى مكة. فغضب أبو جهل لما سمع هذا، وأخذ يقول: والله لن نرجع حتى تسمع بنا العرب وتعزف القيان ونشرب الخمور، فلا يزالون يهابوننا أبد الدهر. هو أراد أن يسقى الخمر في بدر، فسقاه الله عز وجل كأس المنايا. قبل ذلك، قبل الهجرة، لما جاء الوليد بن المغيرة وهو من بني مخزوم، وكانت قريش تعظم الوليد أجل تعظيم وتسميه ريحانة قريش، فلما سمع الوليد من النبي صلى الله عليه وسلم بعض فواتح سور القرآن كأنه تغير، وشاع في الناس أن الوليد سيسلم، فخاف أبو جهل إذا أسلم الوليد أن تتبعه قريش، فقال لقريش: أنا أكفيكم إياه. ثم جلس إلى جواره، أي إلى جوار الوليد، وقال: أما سمعت ماذا يصنع لك قومك؟ قال: وما يصنعون؟ وكان الوليد سيدا مفضالا مطعاما، وهو أول من بدأ به قريش ليهدم الكعبة عندما أرادوا إعادة بنائها. قال: إنهم يقولون إنهم يجمعون لك مال، فقد بلغهم أنك تأتي ابن أبي كبشة وابن أبي قحافة تأخذ من فضل طعامهما. انظر إلى العبارات، لم يقل محمد، قال ابن أبي كبشة. أبو كبشة هذا زوج حليمة التي أرضعت النبي صلى الله عليه وسلم، فلم يختر أسماء معظمة، اختار أسماء في نظره أقل حتى يوهن الأمر ويجعل الوليد يستحيي من موقفه. فغضب الوليد وقال: أما علمت قريش أني أكثرها مالا وولدا؟ وأخذ يذكر فضله، قال: ومتى كان لمحمد وابن أبي قحافة فضل طعام حتى يعطونه للناس؟ والعرب كانت تتنافس في هذا، فدخل عليه أبو جهل من هذا الباب، قال: إذن إن قومك يريدوا أن يسمعوا قولك، أي ماذا تقول في القرآن؟ والإنسان والعياذ بالله قد يبتلى بشياطين الإنس يأتونه يستدرجونه حتى يقول كلمة كفر. هذا يلمع القول، وهذا يحسنه، وهذا يزينه. يؤتى بشاب يحب أن يرى، يحب أن يعرف، يحب أن يشتهر، فيعلم ما يصنعه الغربيون، ما يقوله العلمانيون، ما يذكره الليبراليون، حتى يقع عياذا بالله من حيث يشعر أو لا يشعر في سب الله أو سب رسوله صلى الله عليه وسلم، كل ذلك ممن حوله من شياطين الإنس. فجاء أبو جهل إلى الوليد بن المغيرة وأخذ يستدرجه، رغم أنه رجل كبير جرب الأيام، لكن الهداية بيد الله. فأخذ يقول له: إن قريشا تريد أن تسمع قولك في القرآن. فعياذا بالله أخذ يقبل ويدبر ويغير من وجهه، وأخبرنا الله عز وجل قال: إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر، ثم نظر، ثم عبس وبصر، ثم أدبر واستكبر، فقال: إن هذا إلا سحر يؤثر، إن هذا إلا قول البشر. فزعم أن كلام رب العالمين مثل كلام خلقه، وهذا عياذا بالله من أعظم الكفر. ولهذا قال العلماء: ما ذم الله في القرآن أحدا كما ذم الوليد بن المغيرة، ما ذم الله في القرآن أحدا كما ذم الوليد بن المغيرة.
قبل هذه الآيات قال الله: ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا، أي أنعمت عليه نعما عظيمة، ثم يطمع أن أزيد، فبين الله لما كانت نقمته عليه قال: كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. كلما رق قلبك لكلام الله وأنفت وهربت وفررت من المعاندة والاستكبار كنت أقرب إلى رحمة العزيز الغفار. وكلما ابتلي عبد بالمعاندة والصدود والاستكبار كان أقرب إلى نقمة الواحد القهار. قال الله عز وجل: إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. ثم جاءت الآيات بعدها قال رب العالمين: سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19. والمراد ما وقع ما بين أبي جهل وما وقع بين الوليد بن المغيرة. في يوم بدر أصابه ما أصابه، لأن الوليد كان قد هلك قبل يوم بدر، فأصابه ما أصابه، وقال: والله لن نرجع أبدا حتى تعزف القيان ونشرب الخمر وتسمع بنا العرب فلا يزالون يهابوننا أبد الدهر. ثم كان ذلك يوم جمعة، والله عز وجل يقول: ليقضي الله أمرا كان مفعولا. ثم أخذ صلى الله عليه وسلم حفنة من تراب وضرب بها القوم وقال: شاهت الوجوه. فكل ما رماه صلى الله عليه وسلم أصابهم، وحدد وعين مصارعهم، فما أخطأ أحدهم مصرعا عينه النبي صلى الله عليه وسلم. كان شباب المدينة فيهم من الحقد على أبي جهل حقد لما علموا من عظيم أذاه لنبينا صلى الله عليه وسلم، فتسابقوا إلى قتله فضربوه حتى سقط من فرسه، فجاء عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وأرضاه وصعد على صدره. فانظر إلى العناد الذي كان في قلبه عياذا بالله. إن الإنسان إذا ابتلي، لا ابتلانا الله وإياكم بهذا، إذا ابتلي بأحد يصعد على صدره والمدية في يده وقدماه مقطوعتان لا سبيل إلى دفعه، تراه يستعطفه يستدرجه يسترحمه، لكن أبا جهل كان يقول لعبد الله بن مسعود: لمن الغلبة اليوم؟ فقال ابن مسعود: لله ولرسوله وللمؤمنين. ثم قال لعبد الله بن مسعود: لقد ارتقيت مرتقا صعبا يا رويعي الغنم. فانظر، يذم ابن مسعود وهو على صدره، فجز ابن مسعود رأسه، فكان هذا عياذا بالله من أعظم أعداء رسول الله صلى الله عليه وسلم، واسمه عمرو. من الأخيار الذين اسمهم عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه وأرضاه، صحابي جليل تأخر إسلامه بعض الشيء، ثم إنه اشترط على النبي صلى الله عليه وسلم أن يغفر له ما قد سلف، فأخبره النبي عليه الصلاة والسلام بقوله: أما علمت أن الإسلام يا عمرو يجب ما قبله، أي أن الإنسان إذا كان عياذا بالله على الكفر ثم أسلم فإن الله عز وجل يتوب عليه ويغفر له ما قد مضى. وهذا دلت عليه قواطع القرآن وأخبار رسولنا صلى الله عليه وسلم. أيها المباركون، هذه 3 عناوين قلناها على عجل، نسأل الله أن ينفع بها، شاكرا ومقدرا لمشايخنا الفضلاء الذين لا يستمع مثلهم إلى مثلي في أصل الأمر، لكن حضورهم تشجيعا للناس ونصرة لأخيهم، وهذا من كمال أدبهم وجليل قدرهم وشريف علمهم. شاكرا لكم فردا فردا رجالا ونساء هذا الحضور المبارك، سائلا الله أن يبارك في صيف أبها هذا العام وفي كل عام. وأكرر الشكر لمقام سمو أمير المنطقة وللإخوة الفضلاء القائمين على التنمية السياحية في منطقة عسير، التنمية النقية حقا، والله المستعان وعليه البلاغ. وصلى الله على محمد وآله، والحمد لله رب العالمين. خيمة الصيف بأبها تشبه البدر أبها، فإذا نادت أجبها فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة، فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة.
إنها خير استراحة تكسب القلب انشراحا. إنها خير استراحة.